السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نحلو مع بعض تمرين الكهرباء باك تقنية رياضية ورياضيات لسنة 2018. الموضوع التالي. إذن هذا التمرين الثالث في الموضوع الثاني. تستخدم المكثفات والوشائع في عدة أجهزة كهربائية من أجل التحقق التجريبي من قيمة السعة سي للمكثفة والذاتية آل للوشعة. تم إنجاز التركيب التجريبي الممثل في شكل 3 والمتكون من مولد مثالي لتوتر قوته المحركة الكهربائية E، لأن مولد للتوتر الكهربائي قوته المحركة E. ناقل أومي مقاومته R يساوي 100 أوم، عندنا ناقل أومي. مكثفة فارغة سعتها C، مكثفة فارغة. ووشعة صافية ذاتيتها L، وشعة صافية ذاتيتها آن وبديلة ك. أولا عند اللحظة t يساوي 0 نضع البديلة ك في الوضع 1 ونعاين بواسطة برمجية إعلامية مناسبة تغيرات شحنة المكثفة Q دو t بدليل تشتت التيار E دو t النار في الدارة. فنحصل على المنحنى الممثل في شكل 4. إذن عند وضع البديلة في الوضع 1 بواسطة برمجية إعلامية مناسبة حصلنا البيان يمثل تغيرات الشحنة Q دو t في المكثفة بدلالة E دو t، وحصلنا البيان التالي. أولا فسر مثاليا الظاهرة التي تحدث في المكثفة. قبل وضع البديلة في الوضع 1 المكثفة هذه فارغة، إذن الشحنة التي يحملها لابوس A معدومة، حيث عندنا عدد الشحنات الموجبة تساوي عدد الشحنات السالبة. كيف بالنسبة للابوس B عندنا عدد الشحنات الموجبة، هنا مثلا نمثلو غير 4 تساوي عدد الشحنات السالبة. هنا نقولوا أن في هذه الحالة عندنا QA يساوي 0 و QB يساوي 0. نقول أن المكثفة فارغة. عند وضع البديلة في الوضع 1 أثناء عملية الشحن راح نربطها يعني مع المولد التوتر هذا. المولد هذا واش راح يدير؟ يسحب الشحنات السالبة اللي موجودة في اللابوس A وينقلها إلى اللابوس B. إذن أثناء عملية الشحن الشحنات السالبة تنتقل من اللابوس A نحو اللابوس B. إذن يتنحى الأول، ينتقل عبر الأسلاك ثم يجي يتراكم في اللابوس B، ثم يتنحى الثاني يجي يتراكم في اللابوس B الثالث الرابع إلى آخره. حنا مثلنا غير 4. إذن انتقال هذه الشحنات السالبة في الدارة هو اللي رايح عندنا اتجاه الإلكترون، بما أن الشحنة السالبة هي عبارة عن إلكترونات. إذن الاتجاه الإلكترونات في الدارة سيتم في هذا الاتجاه، وهذه العملية تتم حتى ما يبقى حتى شحنة سالبة في اللابوس A. نقول في هذه الحالة أن المكثفة شحنت تماما وأصبحت الشحنة التي يحملها اللابوس A موجبة. إذن QA موجبة و QB أصبح سالبة، حيث QA بالقيمة المطلقة يساوي QB. نجيب على السؤال الأول. التفسير المجهري لعملية الشحن. تنتقل الإلكترونات من اللابوس A إلى اللابوس B. السؤال الثاني، جد المعادلة التفاضلية التي تحققها الشحنة Q دو t. إذن ثانيا المعادلة التفاضلية التي تحققها الشحنة Q دو t. إذا نمثل جهة التيار الكهربائي E هو عكس اتجاه الإلكترونات وفي نفس الاتجاه مع E.
نمثل التوتر ER بين طرفي الناقل الأومي، ونمثل EC التوتر بين طرفي المكتف. نطبق قانون جمع التوترات. إذا عندنا E يساوي ER زائد EC. قانون أوم ER يساوي RE. كذلك عندنا E يساوي dQ على dt. إذا أصبح عندنا قانون أوم. إذا عوضت E بديكي على dt في قانون أوم أصبح عندنا ER يساوي R في dQ على dt. كذلك عندنا القانون الثالث هو Q إيكال CEC، ومنه EC يساوي Q على C. إذا قانون جمع التوترات واش يصبح؟ E يساوي ER يعني R dQ على dt زائد EC يعني Q على C. إذا قسمنا على R أصبح عندنا قانون جمع التوترات E على R يساوي dQ على dt زائد Q على RC. وهذه هي المعادلة التفاضلية التي تحققها الشحنة Q دو T. السؤال الثالث بين أن المعادلة التفاضلية السابقة تكتب على الشكل Q يساوي A في E زائد B. إذن السؤال الثالث تبين أن المعادلة التفاضلية السابقة تكتب على الشكل التالي Q يساوي A في E زائد B. المعادلة التفاضلية السابقة نقدر نكتبوها على الشكل التالي. إلى أزلنا النسبة هذه Q على RC، دونك تصبح لنا Q على RC يساوي E على R ناقص يعني هذا dQ على dt نديروها في الجزء الأول من المعادلة ناقص dQ على dt. ثم إلا ضربت كامل هذه المعادلة في RC يعني باش نحي RC اللي موجود في المقام هذا أصبح عندنا Q يساوي E في RC على R ناقص dQ على dt، و dQ على dt هي E شفناها سابقا. إذا ناقص E في RC. إذا نختزل الآر مع الآر واش يبقى عندنا؟ يبقى عندنا كي يساوي ناقص ار سي في اي زائد سي او. وثبتنا أن الشحنة تكتب على الشكل التالي ا اي زائد بي. إذا درنا المطابقة حيث ا هو ناقص ار سي و بي هو سي او. إذن ا هو ناقص ار سي و بي يساوي سي او. رابعا أكتب معادلة المنحنى البياني ثم أستنتج قيمة كل من سعة المكثفة سي، القوة المحركة الكهربائية للمولد أ، والشدة العظمية للتيار إيزير. إذن رابعا المعادلة الرياضية للبيان هي من الشكل كي يساوي أ إي زائد بي، حيث أ وعامل التوجيه البيان، أ يساوي دلتا كيو على دلتا إي، ثم نأخذ نقطتين من البيان. مثلا نأخذ النقطة الأولى هذه والنقطة الثانية مثلا ندو هذه. إذن النقطة الأولى ترتيباتها هي 40 ميكرو كولوم. إذن دلتا كيو عندنا النقطة الأولى 40 ميكرو كولوم، يعني 40 في 10 قوة ناقص 6 كولوم. فاصلتها هي 0،
على صفر ناقص النقطة الثانية ترتيبتها هي صفر، إذن ناقص صفر، وفاصلتها هي 0.04، إذن ناقص 0.04 أمبير. ومنه معامل توجيه أ يساوي ناقص 1/10⁻³ وبالنسبة ل B عندما يكون A يساوي 0 Q يساوي B، وبيانيا نجد أنه عندما يكون A يساوي 0 Q يساوي 40 ميكرو كولوم، ومنه B يساوي 40 ميكرو كولوم. المعادلة الرياضية للبيان هي Q يساوي ناقص 10⁻³ في E زائد 40 في 10⁻⁶ تحول الميكرو كولوم إلى الكولوم. ثم طلبوا منا استنتاج C. في السؤال السابق قلنا العبارات الحرفية ل A والعبارة الحرفية ل B، حيث A تساوي ناقص RC و B تساوي CE، ومنه RC يساوي 10⁻³ إذن C يساوي 10⁻³ على R شفناها في الموضوع تساوي 100 أوم، إذن 10⁻³ على 100 10⁻5 فراد. طلبوا منا كذلك حساب E، إذن كذلك عندنا بالمطابقة عندنا B يساوي CE ويساوي 40 في 10⁻6، إذن CE تساوي 40 10⁻6، ومنه E يساوي 40 10⁻6 على C، يعني 40 10⁻6 على 10⁻5، E يساوي 4 فولت. طلبوا كذلك شدة التيار الأعظمي E0، إذن عندنا العلاقة E يساوي RE0، ومنه E0 يساوي E على R يساوي 4 على 100 يساوي 0.04 أمبير. الجزء الثاني للتمرين: بعد الانتهاء من شحن المكثفة التي نعتبر أن سعتها C تساوي 10 ميكروفاراد، نقوم بتغيير البادلة إلى الوضع 2 عند اللحظة T يساوي 0. نعاين تغيرات الشحنة Q2T للمكثفة بواسطة نفس البرمجية السابقة، فنحصل على المنحنى الممثل في شكل 5. السؤال الأول: ما هو نمط الاهتزاز المتحصل عليه، وأي نظام الاهتزازات يبينه الشكل 5؟ نرجع للرسم الدارة. إذن في الجزء الثاني للتمرين نضع البادلة في الوضع 2. أصبح لنا الدارة الثانية المتكونة من المكثفة C سعتها 10 ميكرو فراد ووشعة ذاتيتها L ومقاومتها الداخلية مهملة. وعندما تكون المقاومة في الدارة معدومة، يعني ليس هناك ناقل أومي R، وتكون المقاومة الداخلية للوشعة مهملة، الطاقة المتبادلة بين المكثفة والوشعة تبقى محفوظة، وليس هناك تبدل للطاقة بمفعول جول. الدارة المحصل عليها هي الدارة المثالية LC، ولهذا نحصل على البيان في الشكل 5، حيث سعة الاهتزازات تبقى ثابتة، يعني كيماكس أو كي0 ثابتة. إذا نمط الاهتزاز المتحصل عليه هو اهتزازات حرة، بما أن لا يوجد مولد في الدارة، وغير متخمدة لأن سعة الاهتزازات ثابتة. ونظام الاهتزازات المتحصل عليه هو النظام الدوري، حيث يتميز هذا النظام بالدور الذاتي T0، يعني من النقطة هذه إلى النقطة هذه عندنا T0.
أو من القمة، يعني هذه النقطة إلى القمة الثانية، هذا كذلك تزاوج. نمط الاهتزازات المحصل عليه هو اهتزازات حرة غير متخاملة، والنظام المحصل عليه هو النظام الدوري، حيث يتميز بالدور الذاتي التزاوج. السؤال الثاني: جد المعادلة التفاضلية التي تحققها شحنة كتلتي للمكثف. إذن أن التوتر EC بين مربطي المكثفة والتوتر EB بين طرفي الوشعة. إذا نطبق قانون جمع التوترات، لدينا توترين، إذا عندنا EC زائد EB تساوي صفر. طلبوا من المعادلة التفاضلية للشحنة، إذا عندنا العلاقة Q يساوي CEC، عندنا علاقة EB، عندنا EB يساوي L DE على DT، حيث E يساوي DQ على DT بدلالة الشحنة. وبما أن EB هو L في DE على DT و E هو DQ على DT، إذن لازمنا نشتقو E بالنسبة للزمن. إذن أصبح لنا DE على DT يساوي دي أو كاري لكي على دي تي أو كاري. إذن إي بي وتصبح بدلالة آل وكي، إذن أصبح إي بي يساوي آل في دي أو كاري كي على دي تي أو كاري. ومن علاقة كي يساوي إي سي، إذا استخرجنا إي سي، إي سي يساوي كي على سي. نعاودو العبارتين هادو زوج في قانون جمع التوترات. أصبح عندنا إي سي هو كي على سي زائد إي بي هو آل في دي أو كاري كي على دي تي أو كاري يساوي صفر. إلا قسمنا هذه المعادلة على آل، أصبح عندنا كي على آل سي زائد دي أو كاري كي على دي تي أو كاري يساوي صفر. وهذه هي المعادلة التفاضلية المطلوبة، وهي معادلة تفاضلية من الدرجة الثانية. السؤال الثالث: علما أن حل المعادلة التفاضلية السابقة هو من الشكل كي دو تي يساوي كي زيرو في كوسينوس 2 بي على تي في تي، حيث تي يمثل دور الاهتزازات. 3 ألف جد عبارة الدور تي بدلالة مميزات الضرب. إذن السؤال 3 ألف عبارة دور تي، المعادلة التفاضلية اللي اسمها سابقا هي كي على ال سي زائد دي أو كاري كي على دي تي أو كاري يساوي صفر. نعاودو نكتبوها. إذن عندنا كي على ال سي زائد دي أو كاري كي على دي تي أو كاري يساوي صفر. وعطاونا الحل. المعادلة التفاضلية هذه هو كي دو تي يساوي كي زيرو في كوسينوس 2 بي على تي في تي. طلبوا منا إيجاد عبارة الدور الذاتي تي. في المعادلة التفاضلية ماذا نلاحظ؟ نلاحظ أن كي دو تي مشتقة مرتين، إذن نشتق المرة الأولى كي دو تي ثم نشتق المرة الثانية كي دو تي. إذن دي تي على دي تي يساوي كي زيرو في مشتقة الدالة كوسينوس. في الرياضيات كي تكون عندنا كوسينوس لإي المشتقة تاعو هي إي بريم في مشتقة الكوسينوس هي ناقص سينوس. إذن أصبح عندنا ناقص إي بريم في سينوس إي. إذن أصبح عندنا ناقص كي زيرو في إي بريم يعني 2 بي على تي في سينوس 2 بي على تي في تي. نزيدو نستقو مرة ثانية، أصبح عندنا دي أو كاري كي
على دي تي أو كاري يساوي ناقص كي زيرو في 2 بي على تي في مشتقة الدالة سينوس. نفس الشيء كي يكون عندنا سينوس U المشتقة تاعو هي U بريم كوسينوس U. إذا تصبح عندنا 2 بي على تي يعني U بريم في مشتقة السينوس يعني كوسينوس 2 بي على تي في تي التي تساوي ناقص كي زيرو في 2 بي على تي في 2 بي على تي يعطينا 4 بي مربع على تي أو مربع في كوسينوس 2 بي على تي في تي. هذه عبارة دي أو كاري كي على دي تي أو كاري. إذا نروحو نعوضو في المعادلة التفاضلية اللي راهي عندنا. إذا تصبح عندنا كي على ال سي وكي هو كي زيرو في كوسينوس 2 بي على تي في تي. إذا تصبح عندنا كي زيرو على ال سي في كوسينوس 2 بي على تي في تي زائد دي أو كاري كي على دي تي أو كاري هو ناقص كي زيرو في 4 بي أو كاري على تي أو كاري في كوسينوس 2 بي على تي في تي يساوي صفر. لاحظوا معايا أعزائي الطلبة. إذا عندنا في الجزء الأول المعادلة عندنا كي زيرو كوسينوس 2 بي على تي في تي، وفي الجزء الثاني عندنا كي زيرو في كوسينوس 2 بي على تي في تي. إذا إلا درنا عامل مشترك أصبح عندنا كي زيرو في كوسينوس 2 بي على تي في تي. افتح القوس. الجزء الأول يبقى 1 على ال سي ناقص، والجزء الثاني يبقى 4 بي أو كاري على تي أو كاري يساوي صفر. يعني هذا الجزء يساوي صفر. إذا 1 على ال سي يساوي 4 بي مربع على تي مربع، ومنه تي مربع يساوي 4 بي مربع في ال سي، وبالتالي تي يساوي جذر كامل هذه العلاقة يعني 2 بي جذر ال سي. السؤال 33 استنتج قيمة ذاتية الوشعة ال. لحساب قيمة ذاتية الوشعة ال إما نستعمل العلاقة اللي وجدناها يعني عبارة تي، أو نستعمل العبارة هذه. إذن إذا استعملنا هذه العبارة إذن ال يساوي تي مربع على 4 بي مربع في سي. إذا الدور تي أو تي زيرو هو من النقطة هذه إلى النقطة هذه، أو من القمة هذه إلى القمة هذه التي تساوي 2 ميلي سكوند. وقيمة سعة المكثفات هنا في الموضوع سي يساوي 10 ميكروفاراد. تطبيق عددي. إذا تي يساوي 2 ميلي سكوند يعني 2 في 10 قوة ناقص 3 مربع على 4 بي مربع في سي 10 ميكروفاراد يعني 10 في 10 قوة ناقص 6 فراد، ومنه ال يساوي 0.01 هاري. السؤال الرابع اكتب المعادلة الزمنية لتغيرات شدة التيار اي دو تي ثم ارسم المنحنى اي يساوي اف لتي. رابعا المعادلة الزمنية لاي دو تي اعتمادا على حل المعادلة التفاضلية الذي هو كي دو تي يساوي كي زيرو في كوسينوس 2 بي على تي في تي. عندنا علاقة تربط بين اي دو تي و كي دو تي، وهي اي دو تي يساوي دي كو لا دي تي، يعني مشتقة الشحنة كي دو تي بالنسبة للزمن. إذا تصبح عندنا ناقص كي زيرو في 2 بي على تي في سينوس 2 بي على تي في تي. نحدد كي زيرو أو كي ماكس من البيان. كي ماكس بيانيا نجد أن كي ماكس أو كي زيرو يساوي 40 ميكرو كولوم. إذن يساوي
ناقص 40 ميكرو كولومب، يعني ناقص 40 في 10 قوة ناقص 6 كولومب في 2 بي على تي أو تي زيرو هو 2 ميلي سكوند، يعني 2 في 10 قوة ناقص 3 في سينوس 2 بي على 2 في 10 قوة ناقص 3 في تي. إذن إي دو تي يساوي ناقص 0.04 في بي سينوس 1000 بي في تي. هذه المعادلة الزمنية للتيار إي دو تي. طلبوا منا رسم البيان لإي دو تي. نختار سلم مثلا عندنا 1 ميلي سكوند، 2 ميلي سكوند، ثم نستعمل الشروط الابتدائية، يعني عند تي يساوي 0 أصبح عندنا إي اللي 0 يساوي ناقص 0.04 في بي سينوس 1000 بي في 0، يعني سينوس 0. سينوس 0 هو 0. إذا التيار الكهربائي عند الزمن تي يساوي 0 ميلي سكوند يساوي 0 أمبير، يعني عند اللحظة تي يساوي 0 إي يساوي 0. ثم مثلا عند اللحظة تي يساوي الدور على 4 يساوي 2 ميلي سكوند على 4، يعني 2 10 قوة ناقص 3 على 4 يساوي 0.5 في 10 قوة ناقص 3 سكوند. إذن إي عند اللحظة تي على 4 تساوي ناقص 0.04 في بي في سينوس 1000 بي في 0.5 10 قوة ناقص 3. إذن عند الزمن تي يساوي تي على 4 نجد أن إي يساوي ناقص 0.04 في بي سينوس 0.5 في بي أو بي على 2. سينوس بي على 2 يساوي 1. إذن إي عند تي يساوي تي على 4 يساوي ناقص 0.04 في بي تساوي ناقص 0.1256 أمبير. إذن تي يساوي تي على 4 يعني 0.5 ميلي سكوند، هذا تي على 4. نحصلو على إي بقيمة سالبة تساوي ناقص 0.1256 ونحصلو على النقطة هذه. حيث البيان هذا يتميز بنفس الطور للبيان الأول، يعني البيان لكي دو تي وهو 2 ميلي سكوند. أعزائي الطلبة، أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.